جاءت امرأة غاضبة إلى داود عليه السلام وقالت: يا نبي الله، أربك عادل أم ظالم؟ فقال داود: ويحك يا امرأة، هو العدل الذي لا يجور. ثم قال لها: ما قصتك؟ فقالت: أنا أرملة لي 3 بنات أطعمهن من غزل يدي، فلما كان أمس شددت غزلي في خرقة حمراء، وأردت أن أذهب إلى السوق لأبيعه وأطعم به أطفالي، فإذا بطائر قد انقض علي وأخذ الخرقة والغزل وذهب، وبقيت حزينة لا أملك شيئا. فبينما المرأة مع داود عليه السلام إذ طرق الباب، وإذا ب10 من التجار كل واحد بيده 100 دينار، فقالوا: يا نبي الله، نريد أن نتصدق بها. فقال لهم داود: ما حملكم على هذا؟ فقالوا: يا نبي الله، كنا نركب البحر فهاجت علينا الريح وأشرفنا على الغرق، فإذا بطائر قد ألقى علينا خرقة حمراء فيها غزل، فسددنا به عيب السفينة وهانت الريح ونجونا، فنذرنا لله أن يتصدق كل واحد منا ب100 دينار، وهذا هو المال. فبكى داود عليه السلام والتفت إلى المرأة قائلا: رب يتاجر لك في البر والبحر وتجعلينه ظالما. وأعطاها 1000 دينار وقال: انفقيها على أبنائك.